بالضبط. طيب ماشي okay. אלי דרלי זה אח שלי, אלי דרלי. ايش علي درعلي؟ شو ماله علي درعلي؟ شو ماله علي درعلي؟ علي درالي. انا بشتغل شغلي يعني. علي درالي. انا علي درعلي، نعم صحيح، المراسل الحربي في الوطن كله. شو بدكم مني؟ بدي اصور، بدي اصور، ايش؟ مش فاهم، انا لا مدبر. إيه بدي اصور، ايش المشكلة؟ بدي اصور، I want بدي احكي كلمتين وانا رايح. في مجال؟ 5 دقائق وبطلع. עברית, עברית מדבר؟ لا انجليزي. انجليزي؟ انجليزي. I want to speak to camera 5 minutes and leave. No, שם מסוכן. It's dangerous for you over there. Dangerous, you get stunned. Dangerous؟ انتوا خايفين علي؟ خايفين علي يعني؟ لا ما ما انتوا طخيتوا علينا فوق. מסוכן. ما. ضربتوا علينا فوق، خايفين علينا هالكيت؟ כאן, هذا, כאן. זהו, זה טוב, כאן, תצלם, תדבר למצלמה. Okay. Talk to the camera over there. هو רוצה, עכשיו הוא הולך מפה. انا הוא זהו כעבודה ל-TV. بدي احكي. לא, לא, מסוכן לו שם, אנחנו רוצים אותו כאן. حياد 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 حياد. هو אין לו, יש לו I בעיה want to speak to camera and leave. בבית. Leave. Okay, okay. On the area never. We love you, we watch Ali Darali every Saturday, you know? You Okay. can talk to the camera And leave. over here. In here? Yes. لا بزبطش هان. Yeah, over here, okay. Over here. هون. يلا، ليه، over here. Okay تعال يلا ننزل نحكي قدام هذا. هو احنا بدناش الحجار، مش مشكلة هم. عادي يا زلمة. احنا.